السلام عليكم. انا عربيه كيا اهوت. ده الشغل اللي بالاكسدام، القواعد بتاعت الفانوس مكسره، حل الاكسدام طبعا والحم الجديد كله واظبطه. حسام ممدوح مساكن الري عماير المهندسين. ده الشغل قبل ما يتحل وقبل ما اظبط وش العربيه، وان شاء الله اصوره لكم بعد ما اخلصه ان شاء الله. حسام ممدوح مساكن الري عماير المهندسين. تصليح جميع انواع الالتزامات وتصليح النهايات والطبلوهات وتجميع جميع انواع الفوانيس مهما كانت حاله البغل. حسام ممدوح.